في هذا القانون انتم قاعد تسوون اللي تسوونه، لكن في النهايه احنا نتكلم كتيار سياسي او كبعض الرموز السياسيه اللي يشمل القانون، ما راح نطلع من المشهد السياسي. والمشهد السياسي مو مجلس الامه فقط. مجلس الامه جزء من الديمقراطيه. لكن احنا متواجدين. احنا نامل ان في قادم الايام ان هذا القانون تحديدا مش قانون المصيبه. لا اتكلم عن قانون جرائم الشرف والامانه. يمكن الاستاذ احمد راح يفصل فيه، بس انا بتكلم في جزئيه بسيطه حتى لا اطيل. قانون الشرف والامانه كلام واسع. شنو جرائم الشرف والامانه؟ فانا اعتقد ان حان الوقت ان نحدد ما هي جرائم الشرف والامانه. في امور كثيره يجب ان تحدد. لما نتكلم ان مثلا في حل المجلس ان الحكومه العاجل من الامور، شنو العاجل من الامور؟ وانتم كقانونيين يمكن ادرى واعرف. يجب تحديد هذه الامور. لما تطلق الامر بشكل عام، فلذلك انا اعتقد ان اذا كان هناك استحقاق قادم يجب توصيف جرائم الشرف والامانه، فلا يجوز معامله رمز سياسي مثل مسلم البراك يحظى بجماهيريه وتقدير من اهل الكويت بشخص مدان في جريمه مخله بالشرف والامانه.